تمام. اليوم هذا مقطع، هذا في محمول شركات كومباك اتش بي. تمام. هذا جهاز بديل موديل قديم. طيب هذا كيف يجي صورة زيادة؟ تمام. اليوم احنا نشوف. هذا عندي اس اس دي هارد ديسك جديد باقي شركة الاكسار. تمام. طيب اليوم احنا نشوف طريقة تركيب هارد ديسك اس اس دي جهاز محمول اتش بي كومباك. تمام. اول شيء هذا اتش بي، اول شيء انت فك بطارية. تمام. هذا شيء البطارية. تمام. هذا هو موديل. تمام. طيب هنا في مسمار. اوكي، شوف هذا مسمار، فك هذا مسمار. اذا انت افتح هذا مسمار، بعدين شوف هذا ارفع شوية. تمام. افتح هذا جوا ذاكرة، اذا انت تبغى ذاكرة زيادة اوكي ما في مشكلة. تمام. وبعدين في هنا مسمار. تمام. هذا مسمار، افتح هذا مسمار كمان. افتح هذا هارد ديسك. هذا هنا اليوم استبدال هارد ديسك. تمام. هذا هارد ديسك اتش دي، هنا ركب اس اس دي. تمام. طيب هذا فك مسمار 4. اوكي، هذا 1. تمام. هذا 2. هذا 3. هذا 4. طيب بعد هذا 4 مسمار فك هذا. شوف هذا 3. تمام. انتبه لمسامير بس. تمام. طيب هذا هو موجود، فك هذا. طيب هذا هنا الحين هذا هو شوية، انتبه. هذا شوف ساتا. تمام. افصل هذا. الحين احنا ركب هنا هذا اس اس جي استبدال. شوف كيف انا استبدل. شوف افتح هذا. انا اوريكم كل شيء، ترى سهل مرة دقيقة، ما في مشكلة. انت تقدر بيت تسوي كل شيء، تشتري هذا اغراض بدون يدفع فلوس على محلات، انت تصلحها من، ما في مشكلة. تمام. طيب هذا هارد ديسك قديم. شوف هذا اتش دي، هذا ما في اس اس دي. شوف نوية. اوكي. الحين هنا ركب هذا اس اس دي. تمام. هذا هو اس اس دي صورة زيادة. اوكي. تمام. الحين هنا ركب هنا. اوكي كده. تمام. هذا يجي كذا، ركب مسمار.
نركب هنا مسمار. أنا اليوم أوريك كله كامل طريقة، فك وتركيب وبعدين تنزيل نظام جديد. هنا ما في نظام، اوكي، هذا كله شيء جديد. تمام، هذا ممكن يجي 3 فيديو. هذا بارت 1. انت شوف كل شيء سوي سين. هو سهل ترى، ما في مشكلة، بس واحد مرة اسوي بعدين انت ما طيب. هذا خلاص، يبقى هنا رجع هذا. تمام، هذا ركب هنا خلاص. هذا تركيب، رجع مسامير. شوف هذا تركيب هارد ديسك SSD محمول HP كومباك. تمام، تقريبا كله سيم، بس في ممكن موديل جديد شوية فرق. تمام، أهم شيء عندك سكروب موجود. هذا خلاص. هذا تركيب هارد ديسك SSD. طيب الحين احنا رجع غطاء هذا. تمام، سكر. إذا تبغى زود ذاكرة شوف هنا واحد موجود واحد ما في موجود، أنت تقدر ركب هنا إذا في زيادة. أوكي تمام. هذا بدخل تمام، ورجع بطارية. خلاص، هذا كده طريقة حقت تركيب SSD أكثر من أجهزة. هذا إيش؟ هذا HP كومباك. تمام، شوف هذا HP كومباك. أوكي طيب الحين هذا هنا ركبنا SSD. ترى هذا شوف، هذا SSD، هذا هارد ديسك قديم، هذا HDD. تمام، الحين ايش اسوي؟ الحين هنا اسوي هنا ويندوز. اوكي، هذا ويندوز كيف طريقة. تمام، انا بسوي لكم مقطع فيديو بعدين كيف نتحمل ويندوز من موقع. هذا عندي فلاش ميموري موجود مكتوب ويندوز عربي 10. تمام، اوكي طيب الحين هنا ابدأ بعد تركيب SSD هارد ديسك تنزيل ويندوز 10. تمام، من جديد. خلاص، بسم الله.